يتكبروا جمهور العلماء من دينهم بيلوت جمهور العلماء علماء من إلى فما ضم أعضاءه ينبيون عليه الصلاة والسلام قبر يازو أفر لالو أفضل بقاع العرض بالإجماع بعلماء إجماع أفضل بقاع العرض كمدر باتك عليك هالو مدروج بلدو نبينا عليه الصلاة والسلام جسد يرفبت مدر نيلان إجماعنا أفضل بقاع العرض بالإجماع حتى من الكعبة ومن العرش لالو ككعبة كعرش مبلتانو الذي ضم جسد رسول الله صلى الله عليه وسلم نبينا عليه الصلاة والسلام جسد يكفر وأفر كمدر كأفرج كمدروج باتك علي بلاجيانو حتى من العرش والكعبة ككعبة كعرش بلاي هذا إجماع العلماء ليس قول الشيخ عبد الله الشيخ عبد الله رحمه الله يساجون ذكر الله هذا إجماع العلماء عندنا سو تنزيه سنستمر الله سبحانه وتعالى كبوتك تجاي فلقم توصل ذلك زيارة القبر تبرك إن سنستمر حديث التكسلاتشو الشيخ عبد الله نقدر ميمثلو أغبياء ملفات حديث يتكسلاتشو سبحان الله هذا أقلاتشو ما نسنو عنده عربي نبينا عليه الصلاة والسلام قبل سيزير من على مسلاته يا خير من دفنت في الترب أعظمه فطاب من طيبهن القاع والأكم نفس الفداء لقبر أنت ساكن فيه العفاف وفيه الجود والكرم أنت الشفيع الذي ترجى شفاعته عند الصراط إذا ما زلت القدم وصاحباك فلا أنساهما أبدا مني السلام عليكم ما جرى القلم من إلالو أعرابي سيدنا عليه الصلاة والسلام سيدير من على يا خير من دفنت في الترب أعظمه أنتم مدر لاي كتكبروا باتك علي مدر لاي جسدك كارفت بداي يتليهت سوهي أنتم يتلقت سوهي يلجونه سيدنا عليه الصلاة والسلام فطاب من طيبهن القاع والأكم مدرهم لا يمكو أنتم بما رفوا الزكاة تزين أمربت شتو هنا أمربت نفس الفداء لقبر أنت ساكن لانتكو الزكاة درلاي لانتكو لارفكو بتكو فدا لهون اللوت مالتم لانتو فدا لهون اللوه يالاتون فيه العفاف وفيه الجود والكرم الزقاكو زمدر لاي كو يرفبت تقبل لا يرفو بطبقنت ايلو بچرنت ايلو يلاقو يهونو سيدكو عليه الصلاة والسلام نجو أنت الشفيع أنت كناتو يملجو بالتبيت الذي ترجى شفاعته ملجو يمتكجو لهونو عند الصراط إذا ما زلت القدم يعني صراط لاي اغير ستنكتكت سرا سولج اند سراو اندزا سنكتكت صراط اندلي مالف سياكتو إذاني شفعكم تونو يانتو شفعكم المكجلو وصاحباك فلا أنساهما أبدا نزهنكو صاحب وجهون سيدنا عمر سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنهما نسنكو مجمل رساتهم مني السلام عليكم ما جرى القلم قلم بسافة وقدر كان سلام سيد رساتهم لسيدتين لأبو بكر الصديق وعمر رضي الله عنهما يدرسون الله سبحانه وتعالى بسمانا ومن التكم يدركن